السلام عليكم متابعينا، للمرة الثانية على التوالي في هذا الشتاء العظيم نحييكم دائما من محلات الحاج تركي، من ملابسنا التي دائما تبقى في متناول الجميع كما عودناكم دائما. تريكو تاع المشتا خوتي، شوف كي داير البضاعة، اذا بارك في التالي وكاع. شوف البضاعة كي دايرة خويا. لاكوست هانيك لاكوست، هذا كاع مازال ما دمرش هنا، كاع مازال ما دفعش. ندهموهم بالبضاعه هذا العام، ندهموهم يا خويا. 130 mille tricot راه داير تاع المشتا، اخر ما غنات ام كلثوم. هاليك ال pièce، اللهم بارك. ها يا خويا هاليك دوتشي كابانا، هذا كي داير 130 mille tricot كاع 130 mille، ولي marqué السن تاع ال moustache شلغوم العيد، لوي فيتون هذا عاود شلغوم العيد، هاد الماركة هادي اخويا، هادو كاع 130 mille، 200 160 100 ياك 130 الف. زيد كاين واحد ensemble الاواخر، عاود ensemble رانا présenté من لهيها، بصح معليش غادي نجبد لكم حبه تشوفوا. ensemble هذا دار 250 الف، شوف داير تريكو 250 mille tricot تاعه، وها سروال هذا الاس صغير كاع، شوف ليكون في علمكم متابعينا الكرام البضاعة ما تكملش. هيا هذه هي، واه اخويا 300 الف جاكيطه دارت فيها من XL 5 XL ياك، هذه عاود XL 4 XL. يا خويا العزيز بعناها 500 هذا العام، 300 هذا العام. ان شاء الله غادي نفوت mai juin ما كاش هذا العام، janvier و février و mars. علاش الجاكيطه راها طايحة؟ خليني نعبر، خليني كوشة تحسب تاع الخبز. المهم الخدمة خويا الزرقان.